يلا نعمل عصير تانك طبيعي بدون مواد حافظة في الجو اللي احنا فيه ده. احلى عصير طبيعي، ريحته جميلة جدا، طعمه في منتهى الجمال، امن، مفيهوش اي مادة حافظة، نضيف. مفيش بعد كده. هاتي بقى البرتقان، عندنا لسه برتقان بلدي موجود في السوق، اغسليه ونشفيه كويس وابتدي قطعيه طرنشات رقيقة، ما تكونش تخينة، وشيلي منه اي بذر موجود فيه علشان ما يديناش مرارة. وبعد كده هاتي صاج او صينية، افردي عليها ورقة زبدة وابتدي رصي شرايح البرتقال. شغلي الفرن بتاعك على درجة حرارة 170. الرف اللي في النص هندخل الصينية بعد ما نرصها الفرن حوالي 20 دقيقة لحد ما يبتدي البرتقال يتجفف كده معانا. هنطلعه، هنسيبه من يوم ليومين في الهواء والشمس. غطيه بشاشة خفيفة قوي، غطي الصاج بتاعك بشاشة بعد ما يطلع من الفرن، وحطيه في البلكونة لمدة يوم كامل، ياخد الهواء وياخد الشمس لحد ما تلاقيه يتجفف ونشف معاكي كده. بعد كده حطيه في المطحنة وابتدي اطحنيه، هيدينا احلى بودرة برتقان، احلى من 100 تنك، ونظيفة ما فيهاش اي مادة حافظة، طعمها حلو جدا، ريحتها هتبقى معاكي في البيت كله جميلة جدا. البرتقال بعد ما بيتحمص ويتجفف بيدي ريحة حلوة قوي وما بيبقاش مر، المرارة بتروح منه. حتى لو دقتيه وهو مطحون اهو مش هتلاقيه فيه مرارة. لحد بقى ما تخلصي الكمية بتاعتك كلها، كل ما هينشف معاكي ويتجفف معاكي هيطحن معاكي بسهولة. ريحته جميلة جميلة بجد، ما تتخيلوش ريحته جميلة قد ايه. ضيفي عليه سكر حسب الرغبة اللي انت عايزاها وقلبيهم على بعض. وممكن تحتفظي بيه كده بالسكر تعملي منه العصير، وممكن تضيفي عليهم كمان نشا وتعملي منه مهلبية البرتقال. وممكن تخلي البرتقال مطحون برضو جزء لوحده، تعملي منه اي تتبيلات او اي حاجة انت عايزاها للبسكوت للكيك. يبقى احنا عندنا منه كذا حاجة، جزء بالسكر، جزء بسكر ونشا، جزء برتقال مطحون، بس هيبقى ريحته حلوة جدا في الكيك والبسكوتات. وانا هنعمل منه شفشق عصير، الجو حر جدا وبصراحة محتاج العصير الحلو الفريش ده وما يكونش عليه مادة حافظة، هتبقى ريحته حلوة جدا وطعمه في منتهى الجمال. جربوه هيعجبكم ان شاء الله وقولوا لي عملتوا ايه. بس امشوا على الخطوات، خطواته سهله وبسيطه، والحقوا البرتقان قبل ما يمشي. والبرتقان البلدي الصيفي مالي السوق لسه موجود. وقولوا لي الطعم والريحه عامله ايه، وما تنسوش اللايك والشير والاشتراك والمتابعه، ودوقوها هيعجبكم جدا. مع السلامه.